انت دنيا لا عطا الله هو هذا، هادو هما عيالاتي، نبغيك ما تحاديهم ما والو، عطيهم تشبر ديال الاتساع. ما تخافش عليا، شي بحال لا كان غير بحال هادو كنعرف ليهم مزيان. ايوا هكاك نبغيك. عندك شي نهار نشوفك عاوتاني مرافقة معاهم والضحك واللعب، راني نتقلق. لا شي انا هاد جوجات من اليوم عندي راسي ما تنعرفهمش، ما تيعرفوني، انا تنعرف امك فقط. ايوا هذاك الشيء اللي بغيت، انا بغيت تهلا في الوالدة وتوجدي ليا ماكلتي، اما هما نخليهم كاع باعتبارهم ما كاينينش. كون هاني، انا اصلا ما اعترفش حتى بالوجود ديالهم، ما كيبانوش ليا كاع. كون هاني من هاد الناحية. ايوا تبارك الله عليك، انا اللي خديت وعرفت شنو خديت، ولا قالوا انا زمان انا صغيرة ومطيوره. المهم تبارك الله عليك، انا ما تساليني غير نتهلا فيك. شوف من هاد الناحية ما تخافش، شي انا هاد جوج شفتهم وعبرتهم هما اش من نوع، غيبغيو يجبدوا معايا صداع، حقروا عليا حيت زعما صغيرة، ولكن طاحوا مع صاحب دعوتهم. عرفتي حاجة اخرى، شي هذوك الجوج انا ما كنحملهمش. شنو هي الحاجة اللي مصبراني عليهم؟ الوالدة حتى لا لبس مقاد، لا هضره مقاده، وما يعرفوا يديروا حتى شي حاجة من غير نقير مع بعضياتهم. وسبحان الله العظيم، هادشي اللي قلتي لي دابا شفتو في وجههم، سيماهم على وجوههم. ياك الشي بعدا ما كندويش بعدا انا، ما كيدخلوش حتى للخاطر. يا رب تسمح لي. حتى انا ما كرهتش كون شديتهم دفنتهم وما حيين، انا نتهنى منهم. الصبر الصبر، التقار والاتساع. كون هاني من هاد الناحية. ايوا دابا غندخلو نريحو مع الوالدة شوية باش ما تحس بلا انت، ومن بعد نقدر نخرجك ونشريك اللي بغيتي. صافي واخا تفضلي. الحمد لله بعد هادي غتهنيني منهم. اويلي، ولا ما نعاود درزي ولا ما نعاود مصيبتي يا سيدي ربي، والعدوسه اللي دايراها خالتي وديال قلبي وغادا ليه تخطب ليه، ما قدا الاولى جابت ليا الثانية، ما قدا الثانية جابت الثالثة. ويلي يا ويلي وابني والعهد لك عف الصبر، دوكا اللي عطا الله عطاه. هيا اللي انا مشيت معاه. اييه انا مشيت خطبت معاه. اييه ولكن انا راه نيس قالك صافي ما تليش غنمشي ليها. هذاك راه ما كانش واقع على بوها عطير اوكي وتبتك بهاد جوج كلمات، هذاك يزقل، هذاك راه ما كراهش الدار بيضا كاملة يتناسب معاهم. هذاك الشيء علاش انايا ما بقيت تسوقت للهضره، وبغيت لك مصيبة وبغيت لك دقه جدي اللي غبر ما عقلوش الحيلة اللي لا واه بنيتي، لا واه لا واه لا واه بنيتي ما تدعيش، حنا صافي راه انت معدودة لك حتى الثانية جات عاد غنضرك الثالثة. اي خالتي هو اللي عطا الله عطاه، نضغي وشرطي بنيتي، نضغي وشرطي، اش نضغي وشرطي بنيتي. راه شوهني في الدوار، راه ناس كاملين سايرين يضحكوا عليا، مرتو ما بقى فيها ما يطلبق، جاب عليها الثانية وجابتها. اش بغيتي يقولوا عليا دابا؟ قولي انا دغي بنيتي وصبري، راه هادي عقليتو، ما عندي كي غندير ليه، اش غنبدلو، راه ما غيتبدلش. ما عليك بنيتي غير الصبر. والصبر كيدبر خالتي، الصبر كيدبر. ودوزت ليه هذيك الثانية، هو جايب لي كبرهوش عندها 16 عام، وعليا بعلي اليمين باش يحلفوا العيالات الحرات، وتصابت الدريه عندها 16 عام، الا ما نكون هازه جلابيتي وغايده مقيده بيه. ولا واه بنيتي، لا واه كملي بعقلك. ما عنديش، وكان عندي واحد مصيص راه طار. واه كملي بنيتي. لا انا شي دابا غادا ندير ناكتيفي mode الحماق، وقال لي لا يقلي مع ولدك صافي، داك العقل وداك الصبر وداك الثبات ما معاش النبات والو ولا نابته. صبري يا بنيتي صبري، عندك عديها بالصبر، ما عندك ما غديري. والله يصبرنا ويصبرك ان شاء الله. هذاك الشيء اللي كاين اللي عطا الله عطاه شي صرخة مع داك عطا الله، داك الشيء اللي عطا الله السخ، هذا هو اللي عطا الله السخ. والله يصبر. اش غديري وريني اش غديري. داكشي خالتي صافي، كوني هاني صافي، سيري ارتاحي وما تفقسيش، سيري شوفي مرت ولدك الجديدة وكليها حليبه وتميره، سيري سيري تكوت مخي. ميمتي اللي داروا لي مع الاولى والثانية غيديروا لي غديروا لي حتى الثالثة. الوليدة. السلام خالتي، كي دايرة؟ لاباس؟ بخير. لاباس كتعاودي؟ صحيح الحمد لله. الحمد لله بنيتي. الحمد لله. مرحبا بك عندنا بنيتي. ربي يخليك خالتي، ربي يخليك. تبارك بنيتي. كي جاتك الدنيا الوالدة؟ والساعة بنيتي كتبان لي بنيتي ضيفه. انا مأدبة وظريفه والله يعمرها دار. ساعة اخرى وليدي يفرج الله. ما تخافيش خالتي، انا كيف ما عرفتيني النهار الاول نبقى في صيفتي. هاد الاخرين مدوزين عليا بنيتي. لا خالتي ما تخافيش، انا نهنيك منهم، لا كان عليهم هما كوني هانيه. شوف الوالدة الله يجيبنا في الصواب بنيتي. امين. شوف هادي راه حسن لك من هذيك الجنيه الاولى. واه خرج تقولش بحال هكاك، تما راه كل واحد كيلعب الدور ديالو. حتى شي يلعب الدور ديالو. واش هما تبارك الله فيهم ما يطلعوا مع الصباح، شد ليا نقطع لك حتى العشية وديما منوضين فيك العصاب. ما ديرش الصح بيدك اوليدي، ما ديرش الصح بيدك، دير المشاكل بيدك. الوالدة زعما يلاه جيت عليه هو اي ولكن راه الوالدة لا لا مزيان، لا لا ما نبغيكش خليني نتعود شوية. قولي ليها يا من الحق غتقول هاد الهضرة. السي احمد خلي السيدة تهضر، راه قلبها مسكين عامر ما كتلقاش على من تشكى. ايوا خالتي اش غنقول لك، الله يعطيك الصبر معاهم. الصراحة بنيتي مهنيني، ما كنشوفش منهم الصداع الا ملي كيبدا يدحسوا بيناتهم، الا اللي كان كيبقى فيا الحال. ما ديريش بحالهم بنيتي، وما ديريش عقلك من عقلهم. انا قلت لك الوالدة دنيا ماشي من النوع ديال التخاصيم والمضاربه. النهار الاول فاش مشيتي معايا كنت نشرحها لك في الطريق، وهذه غتهنيك من المشاكل. هذاك الشيء اللي بغيت بنيتي، بغينا الواحد الله يكملو بعقله، يكون بعقيله، ما يتسناش لحتيت الدريرات. هذاك الشيء اللي كاين خالتي، والشيء اللي كان عليا انا خبز ربي في طبقه. وهذاك الشيء اللي بغيتها بنيتي، حتى انا بغيتها تدرويشتي، بغيتها اللي تصنت ليا وتسمع وما تبقاش حد داك الصداع ديالهم. انا طلع ليا هنا. ايوا ارتاحي مع راسك الوالدة، اش باغا بشي صداع والمشاكل؟ انا بقيت قاده على المشاكل بنيتي. لا عرفتي خالتي عندي واحد الفكرة، غير صبري عليا ندوز معكم شوية الوقت ونمشيو نضربوها شي تسافيره انا وياك السي احمد، نمشيو نبدلو الجو. ايوا ان شاء الله بنتي. دابا ملي تعرفتي ديري ونوضي بنيتي لبيتك وزيدي بدلي حالتك. فين كاينه خالتي بيتك؟ بيتك على اليسار. على اليسار. واخا خالتي. السي احمد عافاك راه الباليزه ديالي بقات لتحت تطلع عليا صافي، خليت لكم الله بنيتي سير. سمعتي الوالدة الصواب والاداب. السي احمد، السي احمد هي في العمر الاول والثاني قالوا لي السي احمد. تقول لي هي قلت لي صافي راه ما تيش خطبت. كويت وخا ناري يا ناري. ايوا شنو ظهر لك في هادشي اللي وقع لينا؟ ايوا حبيبه ديالي انا راجلي عادي، الدنيا هانيه، الا بغى يتزوج يتزوج، الدنيا هانيه. انا دابا كنت نداوي مع خالتي قلت ليها بصحته وراحته، ما قدو الثالثة يجيب الرابعة ولا يجيب العاشرة، انا هي فرحانة ليه وقلبي فرحان. وانا ما كنتش نسمع فيك كتقولي ليها علاش وهادي وديك ولا تدور. ايوا الحبيبة رانا جربت حر الضره ونوبتك تتي تجربي. ايوا انا ملي جيت بقيت الضره، يعني انا كنت مولفه بالضره، غير انا اللي درني في هادشي كله. كيفاش امو موافقة لي على هادشي؟ انا جابني قال لك قلتو حق الاولاد، كذب عليك. وهي اش قال لها؟ اش قال ليها؟ بان ليا الدريه باقا غشميه وباقا صغيرة، راه ورا دوك الزرق علافات ديال داك الثور العياف اللي باع، وراهي تقدمت هي وبوها. وليني راني قلتها الا كانت باقا صغيرة مشات فيها. شنو كتقولي نتينا؟ شنو غيطمع فيها والدريه كتبان هي هذيك، ماشي شي وحده اللي كدار بيها. هذاك المزغوب ديال الزوج نتاعنا هذاك بان ليا ما محرملش، خاصنا نوريوه العيالات. ايوا الثالثة شوية يحيد الاولى والثانية وشي الرابعة والخامسة والسادسه. جوج طلقت من المغرب ديال باه، تي والله وحطوني انا وياه عاد القاضي، وانا ما نجلس نزقلف ليه كاع اللي كاينه واللي ما كاينه. ولا نوري باباه انا ما نسكتش ليه. والشيلو يولد الاولاد نتاعو ونتبعو في السبيطارات ونتبعو في المحاكم ونديرو العكاز ونبقى طالعه هابطة معاه، ما عندي ما نخسر. حرز على ابوه امشى تزوج قبل ما تطبق المدونة. والله يا بابا الكلب كون طبقت هو تشوفيه، يا الله يا الجدريان ما يبقى يخرجها. ولاني بلاتي على باباه، غا خلي داك بودنجان تيطيب على خاطره. انا مازال عندي معاه الهضرة نخليك. ايوا هاي كاينه انا جيت ضره، صدق جايب عليكي ضره وحده اخرى. والوالدة كنا وكنتو صرنا وصرتو ودابا صافي وتجننا تصدع. انت غير مشيتي من ورايا غير درتي طبقتي. وتي واش درت شي حاجة ديال العيب ولا ديال الحرام؟ ما درت حتى حاجة ديال الحرام، ولكن راه انت ما علمتينا حتى بحاجة، يعني جيتي علينا بحال المفاجاة. هي المفاجاة احسن من نجيبها عين باين. وزيدون كي جاتك هاد المفاجاة ياك زوينة بعدا؟ زوينة لك غير انت، وانا كان عندي هم واحد زادني هم ثاني وهم ثالث. والوالدة دنيا غتهنيك من هاد المشاكل، هيا قالت لك ان شاء الله صبر لا تتمكن وتمكن ونمشيو نسافروا. انا غنشوف، انا غنشوف. دابا غنحيد عليا انا من اليوم غنتفركس وغنتبدل حتى انا مع دوك الجوجات باش نبان ليهم كاين شي واحد. واخا واخا واخا، انا غنشوف بعيني وغنتصنت وغنشوف بعوينتي ونسمع وديناتي. ارتاحي مع راسك، غنمشي نطلع على الباليزه. نوض وليدي نوض نوض، طلع لي مسخها سير. سير لا طلع طاه ديال الاخرى الكسر. ويلي ويلي قالوا هما لين بكري يا عروبي لا تبلد. كان غربال لا تجند. وما كتزندي بوحدك مالك؟ ويلي يا حميده، عرفتي انا اش تفكرت ملي كنت دابا جالسة نتسنى فيك؟ كنت كنتفكر ملي كانت ريحتك كالقط، هما اللي كنتي غادي بداك البوط عامر راه دير البهايم، هما اللي كان داك الوجه مشقلك، هي تدرت فيه خير وليت ندير لك نطلي لك الحنة والخير والمصيبة الكحله. واش عرفتي علاش شنو عاود تزوجت عاوتاني؟ علاش؟ الفم الزيون هذا، واش الفم اللي خرج الزمر راه خاصو يخرج التمر. انت راه لا خاصك لا زمر لا تمر، انت خاصك دق الفم. يقول لي ولكن سري اللي لقيتي لاله في جنبك، اما كون خليت بوك لا ريال لا جوج الدور بهذاك السريوين قمطريسي كنتي تكسر واحد. ملي توسخ وتصبنا وضل مقرد الليل كامل حتى في البيت تيكرم حتى تخرج الناس. ودابا ولاو عندك الكتاف ولاو عندك الفلوس، وليني سري انا مزيان ملي تزوجتي عليا، حيت انا اللي عارفه درزك. كان وكنتو وصرنا وصرتو، اما الحمد لله دابا ولاو عندي الفلوس ولات عندي حتى الخدمة تاعي، علاش لي ما نعاودش نتزوج؟ ها ويني بعدا جميلنا في ذاك الفم، جميلنا في التفقنين. وليني شوف انا قلتها لك وباقا نقولها لك، انا تابعاك كل ما كحلة ان شاء الله، وفي ما تبغي تزيد شوية. الكلاب ديالك العربية وراه الحرة هي اللي تعاون راجلها فاش الحلو والحاره. في الحلو حتى هي انت اش باغي فاش نتعاون معاك؟ باغيني غير الجلابيتي بدات قال لك شيرتي عليا، انت بغا نخطبها لك فاش يجيك مليح. داك الدريه عندها 16 عام ياك. سبحان الله العظيم، انا اخبارك كدار بحساب هذا الشيء، الدريه عندها 20 عام، عارفه غتمشي تسولي علاش عام عندها من عام باش ترفع عليا دعوه. فلتت ليا 4 باش فايته السنة. حتى انا قايل لك هذا اش كيدور فيه. اوا سير ضرب عليك زلافتك قبل ما يجوني حماتشه مع جواتشه ونطرق عليا زلافتك. سير مازال ما بغيتش نقول لك شنو نجيب لك اسامة، نجيب لك انا غنمشي نطلع على الباليزه ديالها ونحطهم ليها ونجيب لها وريدات. وريدات سير وريدات وجه وريدات قول نوقع الشوك قول حمار لفت هو يا موسخ. شوفيه توقضي وكوني مرا وما تخلعي ما دهشي. شني خاصنا نتقادو ملي تعلي الحرب خرجي جميلة. انا ما عزيزش عليا هاد العكر المزلق كاع ما كيبان عزيز عليا، راك من بعيد. انا ما عنديش مع التشعشع. سامعك شوفي شني الا مشات تخرج لينا وخرج دوك العينين وهذاك 2 كيلو اللارو ديال العظومه اللي عندو يكسب، انا غادا نتقبهم له. ما تخافيش وما تدهشيش. شني انا نخاف، انا يجب عليا الضره وخاف له، انا ما نسكتش. ايوا برافو، هكاك يكونوا العيالات واسمع شي يجيك مليح. سيدي يا الدجاج الرومي وقفي هنا. اجي يا الدجاج البلدي اوقف هنا. يا فريخة الشتا اجي هنا. بس حياتي غنبقاو نتزعلنا هنا. ايوا شوفي اضرتي ماشي مشكل، كي وقفتي هنا شوية هضري بشوية خليتيها انتيا بشوية كتلقى داك العلق ديالك. وجمع عليا الرقمه واقيلا غنبداوها هنا. صافي اختي بالنقص يلاه. لا غادي ندقوا عليها حتى هي تخرج عندنا. ايوا حنا مصبحين على السيدة على الصباح دق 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 ودايرين هاد الحالة مع بعضياتنا. تبتي وحصني خلينا نديروا ليها السم بالبارد. انا متبته ومحصنه، شنو نعمل دابا اللي غادا تقولي هاد الهضرة المعوطه؟ ايوا راه حنا قبلنا صحيبتي باش ما تجي يرد علينا داكشي على ظهرنا، خلينا نقادو ليه الطرح هو والمدام. داكشي اللي كاين، وحنا صابحين على الصبح واقفين عند الباب. ايوا انا نطبل وانا نزغريت ولا شنو نعمل؟ انا نطبل وتغني. وصراحة دقمي ماشي د الغنى ولكن جربي. لا عطينا شي بوكل في سمي. عروستنا الثالثة راه صباح الحال ما ناوياش. خاصك تخرجي عندنا وتورينا الوجه ديالك. يا ويلي وبيني لينا شي حديقات ديالك وشي شهيوات. ياك عارفه احمد ما كاينش. الله اعلم واقيلا خرج. ايوا نور يا صحيبتي. ويلي ويلي تي يا الله صباح يا الله. واش نتوما صباح صباح مالي بالملحه والسر عليه. صباح صباح مالي بالملحه والسر عليه. ايوا الله يجعل نباركم سعود، وحنا بغينا نباركوا لكم، ما ديروش منا قلطتهم وسمحوا لنا. الله يعاونك يا صاحبتي. اجي هنا انت لهاد فخ الشتا قولوا لي شنو عندك. انتينا؟ رجع لهنا عطية شني انا؟ سمعي شنو نقول لك خديجة، سمعي شنو نقول لك، سمعي شكون وليتو ديري ليا الحيح انايا حدا البيت هنايا. تعرفي هذه؟ نعرفها مونيليك الدواره غدور عليكم، غتاكلوا عصاير وما غبرتوش ليا راسكم هنا. اش هي مصدعين ليا راسنا مع الصباح؟ علاش؟ الزوج نتاعنا جينا نشوفوك، هي المرة الاولى وانا الثانية وبغينا نشوفوك الثالثة. شوفوني الا كنت في الصالون غنفطر، ماشي تجيو غتاكلوا عليا على الصباح. شنو بغا نوجدوا لك الفطور؟ يا قلتي لي نخرجوا عويناتنا. وانا غنخرجهم هذاك ياك لاباس، ياك شي باس ما كاين، حنا جايين غنباركوا لك، نتي داير لينا هاد الحالة، ما كانش كامل فوق حماسو، ياك انت مجوج بجوج وهادي هي الثالثة غدير فيها هادشي كامل. ودني منك احمد. قلتي لي نخرجوه، ماشي هو وصاو حتى العوينات. وشوف زوجي قرة عيني، الا ما خرجتيش العروسة غادي نوريك مهروسه. اي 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 وتحلكم من فمه وتصاحبتوا وليتوا خواتات ما بقيتوش ضرات. سمعيني مزيان الدجاج بلدي شنو غادي نقول لك. هذا معايا معاك انت يا فاطمة. اييه كيبان انا توحشتي دار باك. انا الدجاج بلدي بلاتي يا صاحباتي. نعم داك الحمار الوحشي ياك لاباس. بيتو والا يا خصني نعاود لكم التربية من الاول. اسمع شي يجيك مليح بلاتي، سمحي لي واحد الدقيقة. تفضلي. اسمعي شي يجيك مليح وعليا بعلي اليمين، وباقي تهز داك الصوت عندي. المدره ديال بويا اللي واكل بها الصرخة راه مازال في الكوري. وانا قلت شفتي نهار مشيت معاها العروبية عطاني بهاراتو، والله تنحطو لك في القلقونه د مخك. ما عادتك هذه؟ عاديني كنت هادي ويشه. قول لي شكون عطاك الموافقة د الثالثة؟ طاري يا راسي. ايوا بلاتي ديالكم. شوفي خليه ماشي مشكل، هذا ولد الناس ومعقول ماشي المعقول ما فيه والو ما يتعيش. اسمع شنو نقول لكم، علي باليمين وما مشيتو وجدتو دابا الفطور، هي تنجيب لكم من الرابعة. واخا دابا اسمح لي تحركوا عليا. تبغي نصاوب لك الليمون؟ الله يتبعكم البلاش على الله. صباح الخير والده. صباح الخير. ما كاين لا فطور لا ريحه المسمن لا حتى شي حاجة ما طايبه. هذا الشيء ماشي شغلي انا وليدي، انا فقط جيت دخلت الكوزينة غديت باقي ما درتش حاجة. انا باينين داروا ماشي ما داروش. جاية مصدع ليا راسي مع الصبيح، الداخ يضغطوا عليا فين كان العروسة الجديدة نوضي فيقي. ما دوش توحشوا العصا ولا شنو هو؟ لا بلاش، علاش توحشوا العصا؟ علاش انت ما تنوضش الدريه اللي جديدة نوض طيب فطور ونشوف فطورها كي داير ونشوف طيابها كي داير. انا باقا عروسه زعما. واخا تكون باقا عروسه خاصنا نشوف طيابها كي داير وماكلتها كي دايرة. صبر عليها شوية، زدتو 7 ايام ديال العاد كيف كيقولوا، وديك الساعة راه غادي توجد لكم وتوريكم الحداكه ديالها. ولا من ال départ خليها بلاتي تبع راحة مع راسها، ولا عينيك في ديك الجنيات خليهم هما ينوضوا يوجدوا اش كيديروا. دوي علينا وجي علينا، واش كان شي ضرات يطيبوا لضرتهم؟ راه دوي معايا قول انا ما قاده نطيب لها انا نوضها طيب ترد ما يتكل. الوالدة وندوي علينا وجي علينا كيف تقولي، ونهضروا في الحق. السيدة راه باقا عروسه جديدة نوضوها من دابا. ما تعرفش والو يطيبوا ليها، تنوض تشوف طيابها كيدير. تا على مالهم اللي ما طيبوا مالهم؟ على مالهم اش كيديروا ليا بقى حادي ليا النكير؟ وما انا هي شتك على بغات دير، وريني رجعت دير. السيدة باقا عروسه جديدة غنزيدها الشقة من دابا ونضرب تماره. واش باغي تعمزلها من دابا؟ وترد عاد سير تجيب كلمات تقول نقول لهم عجني بطبوطات عجني رغيفات. انايا ما غنفيقهاش، سير كلمي هادوك الجوج هما اللي يطيبوا. ما تعولش عليهم، انا من ديك الساعة قلت لك خرجني من المشاكل ديالك منك العيالات. وسير دابا طاحت سبناها، انا غادي نمشي غادي نفيقها وغادي نخرج انا وياها نفطروا على برا. ماشي يلا معانا غادي نفطري. يلا لا ما بغيت حتى حاجة، سير علمها الزنقة، علمها ماكله الزنقة. سير سير وليدي سير، داكشي علاش قاد. سير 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 سير، داكشي علاش قاد. داكشي علاش قاد. ماكله الزنقة، وعلمها ماكله الزنقة، وقول كل مرة تقول لك ديري ناكل برا، ما نبقاش طيب هنايا. بارك الله عليك. الو ماما. oui ça va الحمد لله، انتيا ça va كلشي مزيان؟ والله الا بخير. لا تخافيش عليا، لا كوني هانيه. الاغنية اللي حفظتك باقا عاقلة عليها؟ طومبيري كاتوري Jean Petit qui danse، Jean Petit qui danse، جون بوكي. شوفي انا نمشي للحم تيستري بالغنى اختي. ايوا دي انا فين حطيت راسي. زيدي زيدي. دايرة؟ لاباس عليك؟ كي دايرين مالين الدار؟ باك امك كلشي لاباس؟ قولي لي العائلة اش اخبارك؟ يماك باباك الناس ديال الدار عندكم شنو عاملين؟ يا وكيلي زيزونه. لا لا واقيلا عرفت شنو غادي نقولوا لها. عاقلة ياك؟ شوفي حيدي عليا الغنى. شوفي هاد السيدة راه بانت ليا واقيلا لا مصرية الدريه. بلاتي داكشي اللي تعلمت مع عادل امام. ازيك يا حبيبتي؟ ان شاء الله تكوني مرتاحة عندنا. شو ما بدك تتكلمي معايا يا حبيبتي؟ شو بدك؟ اليوم يومك ويومنا معاكي. بدك فراخ؟ بدك كباب؟ بدك لبنه؟ شو قولي لي يا حبيبتي، انا حبيبتك ضريتك الاولى. لا العيلة ديالي هاد العويوله ما كتهضرش بالمصريه، كتهضر باللبنانيه. سمعي كيفاش غادي نهضر. يا ويلي شحفت حبيبه، شحفت هذوك الكلمات كاع اللي حفظت مع عادل امام ومر لفت ولا ما عرفت شكون هي مرفت هذا مرفت امين. اييه وانا تعلمت من اسمه ونسيب اللبناني راح احكي معاه. يلا قولي لي، اعطيها خليني نسمع. حبيبتي كيفك اليوم؟ ان شاء الله تكوني بالف خير ونتهنى بيكي. لك ليش عماله تطلع عليا من الصبح هيك؟ لك من لما اجيتي بتطلعين عليا؟ تي ويلي تي اكتيفيتي ليا ملكه من المغرب تي تبارك راه ما تجمعي على القاوس ولا اللي قليها. شوفي خايتي، هاي كوني مصرية كوني لبنانية كوني كويتيه كوني بصمة كوني بكمه، غدوي غدوي. ساليتو اش كنتو باغا تقولوا؟ يا وين سالات لكم الهضرة؟ ايوا ملي خايتي تي هكاك غابنت البلاد الخبز والبراد، ما مخلينا كاع النايسات جابدينا. شوفي الله انا اسمه نصيب اللي تفرجت عليه saison 1، تفرج حكيت معاها ما حضرتنيش. خاطر مدوينه السما صافي. قولي لينا نيت حنا باغيين اللي يعطينا هاد الصباح. شوفي الله يرحم باك، لا انتي لا هي رايبي جميلة وهيرنيس. ضارني راسي من داك الدقديق اللي كنتو كتدقدقوا عليا في الصباح. تحبوني غندوزها لكم دابا، غتنوضوا تقعدوا من هنايا قبل ما نوريكم واحد وجه اخر. سمحي لينا ضغطي، سمح هذا الله. والله الا حنا اللي طفلنا عليه. شوفي شني، شوفي سمعيني وتمعنيني. هاكي هاودي انت قولي لي. السيدة باقا جديدة عندها النهار الاول ما صح، فهمتي؟ تا المخزن ما غيجيش من صفنا، يقول لك ما تبدي ترسل ما هذا جاي ما دقتو مقلبينها. بصح خلينا تتولف الدريه تولف، وديك الساعة غنكرموها. اكرام الضيف واجب، اكرام الضيف بعد 3 ايام. لا كيبان لي نتوما خصكم شفتوني قساوه باغا تحقروا عليا. لا حاشا، انا راه نقتل قبيلة وتجيني قليله. لا ما عطيتونيش اتساع لا انت لا هي، غتشوفوا شي حاجة اللي عمركم شفتوها. كيبان لي نتوما ما مربينش، مربين تربيه ديال الزنقة، خصكم اللي يعاود لكم الترابي لا انت لا هي. جايين تلعبوا عليا انايا زعما تربيه شوارع نتوما. كيبان لي هاد الهضرة هي اللي كتفهموا واقيلا. يا نهارك مزفت، اليوم يوم الخميس. يا نهار اسود، يا نهار اسود، هادشي اللي غطيحوا لي التليفون يا ضرتي. شوفي يلا بينا. سمحي لينا الانسة لقد جمنا لك. سمحي لينا، حنايا الدار دارك والراجل راجلك وحنايا غادية في الله. نوضي يا ضرتي، نوضي نوضي، يلاه نمشيو في حالاتنا. نوضي بصح ضريتي هي ستيتو ما تفهمش، خليها مسكينه نحقروا. نوضي يلا نوضي، سمحي لينا اختي، سمحي لينا. يلا يلا حبيبه نوضي سيدي، انا حيت عارفاك يدك فالتالك لك، زيدي نديك معايا. سير سير يا رب السلامة. اوف خليهم بالخلا. دودو فايقه مع الصباح. دلعك انا جابك الله السي احمد، جابك الله. مالك شفتي الصباح اش داروا دوك الجوجات، ودابا عاوتاني جاو عندي هنايا الصالون دوروني بجوجات بالهضره. دابا نيت تحاموا عليا بجوج وبقاو يعايروا فيا ويسمعوني في الهضرة. كيف راس بالله اخبارك عندهم الزهر وكيهرس الحجر ما تلاقيش معاهم دابا وكيهوجوا عليك. كون ما سمع الارض سمعوني الكلمات ديال السم وطلعوا تلاقاو بجوج كاللفعات السم يفطروا به. شوفي انتيا داك هو الفطور اللي موجد ليا. صافي لا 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 ما وجدوش هما الفطور، انا بالعكس افخم ما يفطروا على حسابي. لا لا انا راه سكت على قبلك باش ما نجبدش الصداع والمشاكل بيناتكم، اما انا راه طلع معاهم كطريام. شوفي ما تعصبيش راسك، خبرك واحد القضية، ما كانوش تيحنوا بعضياتهم، دابا ما فهمتش ولاو بحال خواتات. انا غنهنيك منهم، كوني هانيه. ايوا ما قلتي عيب السي احمد، انا غنسكت على قبلك باش ما نجبدش الصداع والمشاكل وما كيبقى فيها الحال. اما الا جات عليا انا راه ما نسكتش ليهم ونوريهم اش كيسواو. انا اللي نعطيهم اتساع، هادوك راه ماشي ديال الكبرانيه ولا تجمعي معاهم، هادوك نخليهم وانا غنفرجك فيهم، غير كوني هانيه. وحاجه اخرى، داكشي علاش تزوجتي عليهم؟ على قبل لسانهم اللي ما كيسكتش سبحان الله العظيم، بلاص ما يخرجوا التمر كيجبدوا الزمر. دوك راه كيخرجوا السم ماشي الزمر. شوفي لاله، غطلعي دابا غتبدلي ويلا الفترة على حسابي لاله، وهكا ضحكي. فين غنمشيو؟ انت اللي تختاري وانا غنمشي معاك. يلا حيت خلينا نطلع. وسيري وها ابتسامة. يلا الجنيات الاخرين والله لا بقات فيكم بالله. يلا ودنيا دنيا راه غندير ناقص مع الخرجه هادي. ويلا هاي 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 تتزوق تتقدس. سلام سلام على رسول الله، إلى جاي لا جا سيدنا محمد، الله معاك جاي العلي. تبارك الله وصلى على البيت. راجلي ولا يضرب السروال، ما كانت تسحب لي عندك صالة السروال كل لبستو لك شحال هادي. ايوا الحمد لله لقى فيا الخير، بدلت لي style ديالو. ضحكتيني يا ضرتي، ضحكتيني. واش شاربه دواك؟ انا ما بقيتش نشرب الدواء، انا وليت نشرب المقاطع على قبلك انت، وليت كنتكولا غير بالمقاطع. مصاري ما غبي عليك ماتك، خلينا نخرجوا هاد الخرجه بخير. ويلي وسمعي شي يجيك مليحة الحبيبة ديالي قبل ما تخرجي نسمعها لك، والله ما نخليها في قلبي. تفضلي، اش عندك ما تقولي كاع؟ الشي هذا اللي سايرة تشوفي فيه هكا راه كنكفس من ديك الجلابه اللي كنتي ملبساه. شي حنا شحال هادي كنت مسمياه بو جلابه، ولكن فاش يلا خديتو كان بو صنداله، يكسب غا صنداله يوطوط بيها رجلي خازين ومشكين وحالته حاله. انا بعدا رديتو شوية راجل. نزيدك واحد الحاجة. ويلي انت اش كتقولي؟ ويلي حي اش هاد الهضرة؟ اي ويلي ما تيقتينيش، انا راه عندي مازال عندي الارشيف ديالو وعندي واحد التصويره من داك الشرفيع. وحق هذيك الحاجة اللي بغيت نقول لك، السيد راه كان لسلاسني خرج الهضرة على عام ودرت ليه 7 لسانات، خرجت على سعدي وميموني. Anyway هادشي كان شحال هادي، اما دابا كلشي تبدل. ملي جيت انا لهاد الدار كلشي غادي يتبدل. عندها الصح، ملي جات لالاتك كلشي تبدل، ودابا ضربي راسك على الحيط مزيانه هادي. هاي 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 على محاي الشر ولا عنده لسان باش يدوي اللي مريض خاصني مريض. ويلي دايرة خاصني نبدا ندفن في شي حفره ونجي. ويلي وعلاش ما درتيش انا دابا؟ انا يلا ديني دفني في شي حفره، والله يا باباك لما نخرج لك داك البلحيح ديالك قالع. ما تسوقيش ليها دابا ياك حركة قلبها. يلا دابا باش ما تنكدش ليا الخرجه، سنيني لتحت. شنو نقول لك؟ اش تقول لي؟ اللي فك يكفك. احسن منك يا كمارة الويل، ضربتي السروال مسلمي تسحب راسك غتجيب عليا هذيك البساله ديالك، وهذاك المقرد الملقوط مقمل، كنتي مقمل في العربية، الهمشه دايرة فيك ما بغات السروال. كنا ضربت ديك السراول قنطريسيين، واحد طول من واحد. ايامات ويا خلا ويلي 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 مشي عاد ضرتي الاخرى نقول لها ويلي انتي الحركة نايضه وانتي ما جايبه اخبارو. شنو هاد الحركة عاوتاني؟ انا ما فهمتش. ايوا ويلي راه كنت سايرة نعطي لحمد ومرتو، هاك بالك هاك بالك هاك بالك، ما خليتش فيهم اللي نسيت. ايوا عرفتي شنو انا غنولي ندير؟ غنولي نشرب كافي ديالي ونديها في الصحيحة ديالي، حيت هذاك الزوج المصون الا ما قلبتش شي على شي حاجة معاها وطا ما غاديش نقد عليه. واجي نجي نقول لك على ما تمسخش ولا يلبس السروال تجينا شني هادي ودار الكاسكيطه ولبس القويميجه وقال لي انا عمل السبنيه والجلابه. ايوا انت تشوفي انا هاد الشيء ديالو ما نبقاش داخل ليا السيد ولا ماسخ، هادي ما ندير بيه. ها وعدي انا على الماسخ الكافر بالله ولا يلبس الجين. وين هي لا تولادي. عدوزتنا. مالكم بنيتي دايرين هاد الحالة؟ وعلي انا اش دايرين اخويا؟ يا ويلي مالك هاد الحيحه منوضينا نتوما البكا مورا الميت راه خسارة. شنو كتقول خالتي اللي بكا مورا الميت خسارة؟ انت لا بكيتي غنشوف والله الا داع لك الريسيل. انا نبكي بكي بكيت نهار جابك، اما دابا مبقيتش نبكي. يا ويلي يا بنيتي تكون حال الشيطان انت اللي عطا الله عطاه، دوك عاد غتقولي ليه ما كدرتي وتفعلتي، عاد خليه صافي بقى غاد يزيد وحده اخرى. انا خويلتي غاصدمني ملي تقزب، ما انا صافي غسلت عليه يدي شحال هادي. وحتى انا خالتي انا ملي جاب الثالثة وما قولهاش ليا انا ما بقيتش نربي عليه الكبده، انا خرج لي من الكبده نتاعي والقلب شويتهم انا. كي شتي ملي جابك قالها انتينا قلت لك الله يعطيهم مصيبة لا هو ولا هي، مكرزطين ماسخين بجوج. امين ما ندوق ما سيدي ربي، انا بغيت تلقاهم في الطريق. امنياتي امنياتي نتوما ديروا عقلكم، نتوما بعدا غادي تهضروا. خالتي نسقسك دابا انتينا كون كانت عندك العائلة بنتك وتزوج عليها العائلة ديال ولدها راجلها، اش غديري؟ اش غتعمل؟ وهي هي خالتي كنت تزوج عليها المرحوم الله يرحمك وراه لقيتيها في هي القبر. نهار تزوج عليها طلقته ما قالتهاش ليا. ايوا من طبيعة الحال ما غاديش نبغي، غتجيني الغيرة ديال العيالات. ايوا هي الغيرة وصلنا على النبي، هادشي حتى حنا اللي طاري لينا دابا. دابا صافي كي قالت خالتي بكا مورا الميت خسارة، خلينا تا نكشفنوه ونديرو ليه عشاتو، باقي ما درناهاش ليا خالتي. يلاه صافي يلا صافي يلا الكبيده ديالي نتوما بعقلكم. خالتي كتعملنا الخاطر بثلاثة، كل وحده تعطيها منجيه. انا زيني زين الله وانا على كاع جاب الله. شبر شبر، كنقول لك 70 مرة قولي لوح شبر. شني لوح؟ حنا شبر راه هي الشبل، وشبر هي الشد هيدا. هو سوسي ما عرفتش صيفطوني بالغباريه ديالهم. تبارك الله تبارك الله، دغيا ساليتو الصالون ما عندي ما يديركم. ايوا تركت الفرماج راه ما تعرفش، اما تبارك الله السلعة الصحيحة راه هي دايرة. علاش حنا عندنا الجبن د الجبل داكشي ما نعاودش لك. شوفي العضلات، لا تبارك الله ما شاء الله عليك، عندهم الزبدة البلدية ما شاء الله. بدينا نحسبوا الفن بالكرفي وتمام داكشي علاش. المهم قولي علينا انت عافاك فاش تسالي هادشي طلعي صبني ليا حوايجي. شني انا نصبر لك؟ يا خليني نكمل هضرتي. وانتيا صوبي ليا واحد الكافي وما تكثريش السكر. وباش بغيتيها؟ كنخاف يطلع ليا السكر. واش بغيتيها القهيوه؟ بغيتيها بالماء ولا بالعسل الحر؟ لا عسل الحر. وانتينا منين؟ كنتي جايبه دار بوك هذاك اللي جبتي معاك في الباب؟ هذا القطران السي حماد. ايوا هو عنده فلوس العسل. ايوا عنده فلوس العسل. اسمع اش يجيك مليح هذيك، ولا كنتي غالطه راه نفكروك. جيتي مع الراجل بحال شي سلعه قلنا ما كاين باس، ولاني باش تامري علينا راه غتجيبيها في عظيماتك. ما تصحابي راسك البارح دوزناه لك. وجمع دوق ماك الا بنت لك انا درويشه راني ما درويشاشي، انا راه نشدك ونعفس عليك ونخرج لك مسيرناتك وننشرهم في الحبل في بلاصة التصبين، فهمتي ولا لا؟ مالكم كتقاداو بحال القليه؟ انا هضرت معكم بالاداب، الا كنتو كتفهموا الاداب. نتوما كتبان ليا مصوفجين ما تتفهموش بهاد la façon، تفهموها وكاع كنعرفوا نغوتو، فهمتيني؟ دابا غديروا داكشي اللي قلت لكم ولا ما غيعجبكم حال. هاكا ودابا كبا كنت همي فين هما الدريات؟ ضارني واحد الراس راه مول تحت وليدي. لا اله الا الله، انا عييت وليدي عييت. ياك لاباس ياك ما جابك؟ بغيت نمشي شوية واحد التفويجه نمشي عند اختي مينا، واخا واحد اليومين ولا 3 ايام واخا نرتاح شوية ديال. ها بلاتي شوية وغنديك انا بيدي حتى للجماعة. دابا البرد دابا شنو هو هنايا في كازا وكاين البرد. البرد ما كاينش الغطا، طلع الغطاوات. وتيرا اللي راه داخله غير الكذب، الله يسلمك الله ما تصبري بالله. وانت دابا انت مريضه. ولا ما بغيناش اش غيوقع؟ غتشوفي الوجه الثاني. سمعتي ضريتي رقم 1، النمرة رقم 3 ال numéro. قال لك غادي يدير شي حاجة ماشي هي هذيك. هو سمحي لي ودي راه عندي واحد الوجهيه تا هو باغي يخرج دابا كياكلني. لو كنت تشوفي نعيط بعدا وصافي، نعيط وصافي. شد الصداع. جري جري نوض جري نوض جري، راه مشى عليه العافية تحت. نوض جري راه مضاربين. نوض نوض اعتق اعتق نوض اعتق اعتق اعتق. لا اله الا الله. انا مع من غتقعدي؟ مع من غتقعدي؟ انا طيب خليهم بعضياتهم اخوتي تيفشوا قلوبهم. انا غنوض نمشي ندخل لبيتي ونسد عليا. اش كاين؟ واش شوهتوني مع الجيران؟ ودعيتكم الله بثلاثة بيكم. وما الناس احمد سايرين ديرو شنو تقول؟ حنا كنا نتمالغو. ما تمالغيش تماغك كتسرقي. انا نتمالغ غدا والتالت الزلزال كيف هاد الدار هذا. انا بحاجة وحده بعدا، شكون اللي جبد الصداع؟ دنيا هي اللي جبدت الصداع. هي كاين دنيا ماشي انا، خديجة. خديجة؟ لا ماشي مرات العقال، مرات شنو؟ ماشي انا، فاطمة الزهراء. الزهراء؟ ماشي انا ودي احمد، راه دنيا. دنيا الله يمسك تبارك الله. ها البرافو ديالكم. انا ولا عندي الحرب العالمية العاشرة اشهر الرابعة ولا الثالثة. سمعوني مزيان شنو غايجيكم مليح، والهضره اللي نقول لكم دابا مابقاش نعاودها مرة اخرى. قسما بالله ما حشمتو وما درتو عقلكم، يتغرب بكم مزيان وغندير داكشي اللي في بالي. كيفاش السي احمد حنا ما مربينش دابا؟ ياك ضريتي حنا قلنا الترابي. والله الا عندك الحق هضرتي، وانت تشوفي هذاك عارفين عين باين، ياك مولا الدار. هم اللي قلت مولا الدار هذيك انت مالك كلاباس سخنوا عليك جنابك ولا مالك؟ اي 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 مزيان تبارك الله، تحبيتو ليا وليتو دابا وليتو حبابات ما عادش ضرات. وسما باش نقول لكم ويجيكم مليح، الاولى كنا نقولهم كتحمل الثانية والثانية ما تحمل الاولى. قسما بالله وهضرتي راكم عارفينها ما كطيحش الارض، وما جمعتوا راسكم يتنوريكم. وهذيك الليمونه المسوسه وهذيك الشعار ديال البركان، يا والله ما تمر وتشد تقمك خلاتها الشمالية، حتى حنا اللي غنوريوك. والله الا راه عندها الحق، الا ما قداتكش واحد السلخه عطاوك جوج، لا عطاوك promotion 3. هذيك اللي تشينا الا بقات حادينا انا غادي نشويك ونعصرك ونعطيك لضريتي يشربوك. علي باليمين باش كيحفوا رجال الشلاغميه بحالي انايا، يكصيفكم دار باكم. وكلمتي الا قلتها كنديرها. سمعتيني خديجة؟ دار باكم. دنيا عارفه كلمتي ما كطيحش. عارفه السي احمد هذا هو المضمون فيك. كلمتي ما كطيحش ولا ما تيقتونيش. سولوا السكة القديمة واش نديرها ولا ما نديرهاش. هيجي يدير هذا الحرامي يديرها. شنو هو انا اللي قلتيها السي احمد؟ اللي قلتيها السي احمد تقدر تمشي ترتاح، حنا ما بقيناش نضاربوا. لا السي احمد كون مرتاح من هاد الناحية. اسمعيني هذيك شنو ولا الصغيرة وليت شنو؟ وليتي راك تحبيتي معاهم نتيا، كنتي معاهم من مش بحال الفار. اخر مرة واخر مرة نسمع شي صداع. كملوا شقاكم. اويلي ناري اوعدي. ويلا صافي راه هناك الله منهم، راه سكت ليا من الحجرة. وانت سكتي لي موليدي الحجرة، ووليدي حرام عليك، اش هاد الشيء اللي داير؟ مات على هاد الشيء كامل. نتوما انا اش درت؟ انا اش درت؟ واش درت شي حاجة ديال الحرام ولا درت شي حاجة ديال العيب؟ انت الناس عا وحده غالبه، وانت جايب ليا 3 وراني عييت وتقهرت، ما بقاش قديت نخرج عندهم. الوالدة غتهدني وهاد شوية، وهذيك النهار قلتها لك انا بغا ندير ما داروا جدودي الله يرحمهم. وانت هذوك الناس ديال بكري راه كنديرينهم في العروبية ماشي كنديرينهم في المدينة. لا المدينة راه وعارو، ما كاين حتى شي فرق بيناتهم، بحال بلاد المدينة بحال بلاد العروبية، خاصهم يتقادوا باللفعات الاخرات. انت خليهم من يتقادوا ولا ما يتقادوا، انت العيب راه منك انت ماشي من العيالات. ترى الاولى فيها الكفاية، الاولى فيها الكفاية، هذيك راه بحال الجنيه هذيك. وزيدون انا الحمد لله معاون مع الدولة باش العنوسه ما تبقاش هنايا. كنتزوج ب 20 وحده، وانت 20 وحده وليتي فرعون، وانت وحده الله يجعل البركة. الاولى كفاية دريه درويشه وغادا معاك في الخط، انت اللي فيك البلا. ياك الوالدة دابا واش بلاصة ما توقفي معايا زايدة فيه هضرتي سبحان الله العظيم، الهضرة كتسمعها منهم هما كتسمعها منك انت. الوالدة انا ولدك ماشي عدوك، انا بلاصتك توقفي معايا والدر ديالي معقلهم، ما بقاش دايرين لك التسطيه ديالهم. انا وليدي ماشي سوقي، انا ما باغا ندوم عباد الله، ما باغا ندوم عيالات نديهم على كتافي. انا ما راك عليا راسي. اش من ذنب كديري؟ ما درتي غير بلا والو. عادي لو وقفت مع ولدك وهضرتي هضرتي مع مدير انا مالا خاصهم يكونوا حبابات ما يكونوش ضرات. انا ندوي مع حتى وحده سيدي، ندخل بيتي ونسد عليا. انا مرا شايفه، انا مرا كبيرة، ندخل نسد عليا بابي ونتصنت عظامي. هي اللي درتيها دابا الوالدة، سيري ندخل ارتاحي، خليني انا نمشي نريح في قهوة ونخمم شنو غادي ندير. انا غندخل وشوف اش دير مع راسك. يلاه خاطي. حداكيتي اليوم؟ انا ديما حادقه ماشي حداكه ما اليوم. كاملة، انت جمع الزبل بعدا. هادشي اللي حاضي نتايا. طول لك لسانه وطولي بعدا، عطينا وقتي، عطينا بدرتي مالك. اش باغي؟ انا اصلا ما تنهضرش معاك. اش باغي؟ وتبدلتي وليتي هضره في شكل ماشي ديال الدنيا الاولى اللي عرفت. حتى ماشي حمد اللي عرفت النهار الاول، حتى تبدلتي. فاش تبدلتي؟ اللي جيتي من عيالاتك ضدي انايا. الو يلاه يديك، انا ماشي جيت منهم، انايا هضرت في الحق، وكلمه الحق كنعرفين كنقولها، واخا تكون في با ولا امي. ويه هادشي اللي كتعرف دير نتايا. شوفي انا ما كنديرش الفرزيات، كيفك نتيا كيفهم هما، وزيدو نتيا تري طوالك لسان البارح وبديت كتجي منهم، داكشي علاش دويت معاك بالقاصح. انا انايا راه جيت من الحق وشفتهم هما على حق، داكشي علاش انا تدخلت ودويت انا على حقي. فهمتيني ولا ما فهمتيش؟ والله الا طوال لك لسانه وبينتي لي الوجه الثاني. واسمع اش نقول لك، من ولينا كلمة بكلمه وكلمه الحق نقول لك فكت نتيا، بغيتي هو هذاك ما بغيتيش سالينا. لا تتقب ليا عيني حسن، والله الا شي نتايا واحد الانسان ما مزيانش. داكشي علاش كنتي حابسني على عيالاتك النهار الاول، حيت عارفني غنتعاشر معاهم غادي نعرف وجهك الحقيقي. ساعة مزيان دار ربي الخير وتعاشرت معاهم، نعرف راسي شنو اختاريت. ولكن ما نلومكش نتايا، نلوم راسي على قلة عقلي والطيش اللي فيا. شفتك النهار الاول قلت صافي هذا هو الراجل، ساعتها طلعتي على عواني. ايه اخر مرة هبط يدك، هبط يدك. سمعت نقول لك انا كنت كنرتب معاك حيت باقا صغيرة، بغيت نحط في يديا وتهودي عندهم وغتقول لهم باللي حنا بغاكم دابا يهضر معاكم كاملين وغتصافيهم ليا. هبطي عندهم. زاد بارك الله، هضرنا معاكم شوية وتبغى تضربيني. زاد بارك الله. زيدوا البنات زيدوا. تا ما قالش لك اش بغانا؟ لا اختي ما قالش ليا، قال لي جمعيهم كاملين. ايوا قولي لي، قولي لنا شي حاجة يجي عندنا هو، حنا نبقاو غاديين جايين عاملين بحال الترامبيه. الله يجمعو جملة ان شاء الله. ان شاء الله. الله ياخذ فيه الحق. ايوا ما ندوقكم لعند ربي. الله كنت حنا ندعيو وانتي تقولي اسكتي اختي اسكتي، هذاك الرعواني طلع ماشي راجل ولد الحرام. انا كنت غالطه فيكم النهار الاول، درتو ماني ما مزيانينش، صدق هو اللي ولد الحرام مقطر. ايوا الحمد لله ربي بين الحقيقة. انا في الاول كنت صحاب لي ضرتي الاولى هي اللي ما مزياناش. ايوا انتم شفتوا ماشي على عينيكم، انا حقا ما كنتش مزيانه في حاجة وحده. عرفتي شنو هي؟ شنو هكا حكيت ليه وسخ وزبله، كنت نخليه مقمل وموسخ ضايع في الطوارئ يسحب وهبي. انا فاش كنت صغيرة ضربتني الشمس ما نشوفش فيه. زيد قال لك صافيهم، قال لك صافيهم. وحنا نصافوا البوبلاتي تنقادوها، خلي راه دابا شنو تدي كاع مسخنوا عليه. عرفتي شنو غنعملوا؟ الاولى الثانية الثالثة. يلاه سيدي تفضلي. جايب سلامه الله يسلمك، سلامه هو جايب سلامه الله يسلمك، سلامه هو جايب سلامه. وي وي زيد الثاني. شنو يقول لك ثلاثة زغروتات. الا عاودتي تزغرتي غنجيبكم من الخامسة اللي غادي تزغرتوا على فعلتها. سكات، انا جمعتكم اليوم وتهدي برجلك وتسديش. غنقول لكم من اليوم ان شاء الله السعيدة ال système غيتبدل في هاد الدار هذا. ويلي اش كتقول السي؟ شنو كتقول لينا؟ اش نقول لكم؟ كل وحده خاصها تعرف شنو غادي دير. تي فاطمة الزهراء الاولى زعما كنا نعولوا عليها في الاول اللي تعول، غتجيب لي الصابون والتخمال ديال الدار. ويلي راه غتقهرني بديك الريحة ديالك. اما انتيا اصلي عفانه غتجيبي الكوزينة والشقه والعجينه والخبز. اما انتيا شني؟ هذوك البرامي اللي كانوا ما مغسولينش كلهم غادي تغسليهم. ها بعدي انا والطفران. ما سوء لا في ضفران لا والو. وغدا ان شاء الله اللي دارت الحاجة الاولى غتبدل تبادل مع بعضياتكم. ايوا واخا السي احمد ما يكون خاطرك. اللي قلتي لينا نعملوه بالحرف. كون هاني يا سي احمد. شوفوا بلا ما تلعبوا عليا عاوتاني. لا ويلي صافي كون هاني صافي، ما تعاودش تصلاش عني. عليه الصلاة والسلام. صلى الله عليه وسلم. وسيروا دابا ديروا شنو غديروا. قولوا لي يا العيلات، هو دقمو اللي قال لنا بهاد الهضرة. راه ولا عنده اللسان باش يهضر، كان السلاس. ويلي البنات، زعما انا الثالثة زعما باقا عروسه جديدة وتانا جمعني معاكم، ما حنش فيا ولد الحرام. واش راني صحاب لكم؟ هذاك راه كيقول لك العروبي لا تبلد كلب غربه لا تجلد، راه ما حنش في القديمة بقى حن فيا انا وياك. اويلي ومالو على هاد الحالة كاملة؟ وراه باينة الحبيبة الرابعة جاية في الطريق. اويلي شنو المعمول؟ المعمول البنات انا غنوريه لكم. هذا راه سخنو عليه جنابو، بغى اللي يبردهم ليه. ايوا هانتي لك، انا والله الا نعيط لبابا يقاد ليه دريوعاتو. بلا ما تعيطي لباباك، احنا كاينين هنايا نقضيو الغرض. شوفوا البنات، خاصنا نديرو يدنا في يد بعضياتنا. ها يدي وها يد الثانية، شنو نعمل بيها؟ ايوا غنديرو ليهم عاش المالي. ايوا عملها هيدا، 1 2 3. ايوا يا البنات يلاه تبعوني وكونوا عيالات وعداكم تفرانيو. لا زيدي نتابعوا. فاطمة الزهراء، وا فاطمة الزهراء. نعم خالتي. عجبني تي، بغيت نهضر معاك. اجي. الله مالك خالتي، واش خاصتك شي حاجة؟ بغيتي نطيب لك شي اكله؟ بغيتي نصبر لك؟ اش بغيتي؟ لا بنيتي ما خاصني حتى حاجة الحمد لله الساعة. ومالك خالتي مالك؟ وا بنيتي حسيت بك بعدتي عليا بزاف. ماشي هذيك فاطمة الزهراء اللي عجبتها صغيرة وربيتها على يدي وكانت اللي ضرتها كتجي تعاودها ليا. ويلا خالتي راه ما كاين والو، غير جاب لك بالك وحسيتي بشي حاجة، ما كاين والو. لا بنيتي قولي لي شنو دارك بنيتي. ويلي خالتي ما دارني حتى حاجة، اش غيكون في نظرك دارني؟ ها مالكي؟ واش كاينه شي ام كتحش ببنتها؟ انت بنتي ماشي مرت ولدي. ايوا خالتي هي حقا انت حاسباني بنتك وانا حاسباك في مقام الوالدة ديالي، وليني ما تشغليش بالك، ما كاينه حتى شي حاجة، كون كانت شي حاجة نقولها لك. لا بنيتي العلاقة اللي كانت ما بيني وبينك ما بقاش قوية كيما كانت بنيتي. حسيت بك بعدتي مني بزاف وانا ضرني وقلت لك بنيتي ما قديش تبقى لما اكثر من قانوني. ايوا خالتي الا جيتي كلام الحق والمعقول، العلاقات اللي بغيتيها تكون بعيدة. انتي مرا وانا مرا، وما كانش غيحس بالمزود قدك انتيا معايا. من نهار جات عليا الضره وانتي يا خالتي اللي كنت حاسباك ميمتي ومشيتي خطبتيها، صافي شي حاجة في قلبي بردت، لا من جهتك ولا من جهة ولدك. حقا بنيتي انا اللي تمشي معايا نخطب ليه، ولكن اش بغيت ندير ليه؟ اش ما نمشيش معاه؟ لما جيت نمشي معاه راه غيمشي للزنقه، مشي يجيبها من الزنقة. هذاك الشيء ما بغيتوش، ما بغيتش يدخل عليكم الحرام. عيب الحرام بنيتي، الا كان داك الشيء من قلبي انا بغيتو يجيب عليك حتى وحده. انا ما كرهتكش تبقاي انت غير راسك. هاد الشيء هاد قوة العيالات راه فيهم هاد الدليل. انا خالتي صافي ديك هي الاولى كتعلمك بزاف، وانا نهار جات عليا خديجة ما بقى يهمني حتى حاجة، يجيب دنيا ولا غير دنيا ولا يجيب حتى 10. انا حيت ما عندي فين نمشي راني متبته ومحصنه في داري، ولا اني شي حاجة ديال القلب من جهته ماتت. لا بنيتي لا لا لا، انت الكبيده ديالي، لا لا انت راه بنيتي ما تقوليش هكاك، واخا كاينين هما ولكن انت فوق منهم فهمتيني. وصافي خالتي صافي، وهداك الشيء يلاه اش غندير؟ اللي قلقك ما كاينش. عارفه انت راك عزيزه عليا، يا ربي تحفظك يا رب، يا ربي تحفظك وتغلبك على بنادك. ايوا نوضي يا خالتي، ياك باغا تمشي تشوفي بنت لوسك؟ غادي نمشي نطلع عليها. غتمشي تباتي عندها؟ واش غندير؟ ايوا الصباح ان شاء الله الفطري وجي ان شاء الله. عارفه الدار بلابك خاوية ان شاء الله بنيتي. وديري عقلك بنيتي، كوني انت مولات الدار، انت الكبيرة، انت اللي بعقلك تبارك الله. ايوا صافي خالتي ما يكون خاطرك، انا غادا نوض وغنوجد لك صاكك وندير لك دوايات ونهز لك البيجامه ديالك وسيري نتيا فوجي مع راساتك، ما تشغليش بالك، ما ديري في بالك والو. ايوا صافي خالتي يلا يلا، يا ربي تخليك ليا يا ربي، يا ربي تخليك ليا يا ربي. الله وسلام على رسول الله، إلى جا سيدنا محمد، الله معاك جاي علي. ايوا السي احمد، ايوا لا ما تقول تقولش عيالاتك ما مهلينش فيك وتقول ما متحدين شي ولا شي حاجة. وحق السما الحبيبة لا حنا محبات. واش هادشي حقيقة ولا كنحلموا ايلا؟ هو كتحلم هي اللي موجودة. وصافي راسك حتى يا بركة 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 شي حقيقة. تبارك الله عليك. يلا كول قول بسم الله. يا ويلي حتى حنا الصبح حنا في الكوزينة، اش منك يا بغيت السمان، اش منك يا بطاطا، اش منك يا شلاض، اش منك يا الاول. واش نقول لكم من هذه هي ال bonjour ديالكم بيدي بجوج. الله يعطيكم الصحة. ما تاكليش دابا، خليه ياكل هو الاول. شلاضه شلاضه. ايوا ملي شلاضه شلاضه شلاضه. قطعي الخبز، هاري الخبز، هاري الخبز لسيدي احمد. سيدي احمد بوجلابه. هاكا سيدي احمد. لا دابا وليت بوقميجه. خذ لك البطاطا. بسم الله. هو سيدي احمد هاكا وذوق لينا la sauce وتبنن وقول لنا كي جاك طيابنا. ايوا طلقنا خلاص. انا نعمل لك la sauce في الدار ما كولها هكا هادي. يلا حلو. اي برافو. زيدي وحده اخرى. زيدي هاتينا. اييه كل مرة تعطيك ضغمه هاكا. يلا كول. برافو. لا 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 نوكلوك. برافو. يلا زيد كل. بسم الله. هي صارت الدغمه. راه صارت الدغمه. هو يلا صارت الدغمه خلاتها الشمالية. يلا كولي عينيني كولي. كي جاك هادشي؟ يلا يلا بسم الله بسم الله الاخوان. بسم الله احمد نوض. كول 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 دغيا. سير كول. زيدك شوف شليضه شليضه. la sauce عملت فيها داكشي بنين. يلا كول. المشكلة هما ماش كنعس فيها. ان شاء الله غتزيد تنعس. زيد ها الفم. حل حل هكاك. يلا كول كول. ما خويتيش. قلت لها عمل معلقه وقيلا عملت نص. هاك شحال من معلقه عملتي؟ اويلي احمد. سيدي احمد بونعامه ابو عجاجه. شنو ابو نعامه ابو جلابه. مالك سيدي احمد؟ انا اتفق. شوفوا البنات شوفوا على الحركات اللي غندير ليه. يتفق يا فيق يا الغدار اللي مشى للشمال وجاب عليه كاميرا. يا فيق يا ابو جلابه، يا ابو جلابه اللي حيدت الجلابه ودار القميجه، يا اللي جاب درقه صغيرة. ياك لامك ها سخفتي. انا بغيتك تموت، انا بغيت لك الموت. شوفوا البنات راه ماشي عليكم هذاك الشيء بيني وبينه. عطيها دورتي زيدي. هاد واحد الدقة كنت نستاهلها شحال هادي. عطي لباباه على هاد الحالة اللي داير ليا والتسيفه اللي تسيف عليا. لا الملعوق انا ما كرهتش نربطو ونعطيه قاتله بالتشنكله. اشنو هي هاد التشنكله؟ الصنداله. ها واخا بركة عليا. ما كاين لا تشنكله لا زعتوره. نوض نهزو الضحيات الجوت هذا خلينا نديرو فيه ما بغينا. نوض تقعدوا يلا. وفيقه اجي شي خويتي من هنا نشدو الميت. فيقه واني مشبره البيله صاحبتي. انت راه فين انت؟ هادشي كان عليا نديرو من نهار خديتي عليا. انت في الدار ديالك وهذا العلم ديالك. هذا القران اللي ما يسمعش الهضرة. ما غتاكل ما الملحوق. انا نقول لكم اش تقول؟ مع من؟ معايا؟ لا لا مع دنيا. سمع واش بغيت. يلا قول. دنيا اش بغيتي؟ ياك دابا انا عزيز عليك ياك، وكنت كنجيب لك الكادوات وجبت لك الطوانك وجبت لك دبليج وحلي عليا دابا. شحال هادي جبتي ليا داكشي، اما دابا راه مش ما عندك حتى حاجة من غير النقير وتخرج العينين. ياك دابا ما منك والو دابا. لا ما مني والو. ما قبلاتش لك زم داك الفم. سمعتي؟ ندير قلتي بايدو معايا. انا مخليه لي فيني تنفش باش نسمع صوتو الزوين. ايوا شنو؟ دابا انت عزيزه عليا بزاف وانت الاولى دابا. السكة القديمة. سمعني انا مستعد نتهلا فيك مزيان ونجيب لك اللي بغيتي. فكني دابا وعمرني نخسر لك خاطرك، واللي بغيتيها تحضر. هادو نصيفطوهم. شوفي ديرها بوجه خالتي كتوسك ديما عليا. مسكين بغيتي توكل ليا راسي وتذوب ليا الشحيمه. واش شحمه وحده اللي كانت عندي راه مشات نهار جبتي المدام. شي دابا ما عندك ما تصور من عندي. شي اليوم نكزر باباك. ياك دابا انت ما منك والو. نسيتي الثقة ديالك كنصيفط خالتي ديما. ديرها مجدمه فاطمة الزهراء. وما كاين لا دم لا صينينات. اسكت. علاش؟ ها ها باقي واقيلا ست ايام. بغيتي دوي مع الشمالية ياك؟ ها يلا دوي عبر. شنو اللي بغيت تقول لي؟ شوفي نشري لك دار في الشمال ولا داك اللي بغيتي غير فكيني. والله واخا تشريها ليا في الناظور وتريح عشيري ياك هكا كيقولوا. الا حليتك انا راه ما نتسماش جبلية. تبغيني الشمالية توليتي كازاويه تفهم عطاوك هاد الجنيات هادو تفهم ليا قاقوقي ديالك. قاقوقي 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 قاقوقي. انا الله يعطيك انا نعطي الشاب. سمعوا كله انا مشيت لدرب غلاف وتفلاشيت ودابا نزل على يمي. وصافي قلنا لك امانتي كنوجدوك واش نهربوا؟ وكلمه وحده ديال الرجالة اش كتعرف ليا نتايا؟ شنو هو؟ احمد ولدي قطع دابا نشوف الوالدة. يلا بسلامه. صافي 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 صافي. مالك وليدي؟ مالك وليدي تبان لي ماشي والو. بدي خليها على الصح. كثرة الهم كتجيك من جوج جوايه، من جهة الدار ومن جهة الخدمة. ومن جهة الدار انت السبب ومن جهة الخدمة اشنو؟ فخبارك هذوك راه لفعات في ستة انسان. وانت اللي قويتي. كانت عندك وحيده بنت خالتك كانت مريحاك ومريحاني. انت اللي مشيتي تسلطتي على دوك الدريات جبتيهم كدي في ذنوبهم. اسمع الوالد اش من الذنوب، راه هما اللي داو الذنوب ملي سافرتي. عرفتي اش داروا لي؟ والو شنو داروا لك؟ ياك ما تضاربوا عاوتاني. وكون تضاربوا ومشيت فكيتهم وعطيتهم شي هضره قاصحة ولبدوها. شدوني انا وربطوني، ما عطاوني شي حاجة كليتها ولا ما عرفت شنو هو، نعسوني وربطوني في واحد الكرسي. قالوا لي هاك بالك هاك بالك هاك بالك، ما خلو فيا ما نساو، ما طلقوني تبقيت كنزاوك فيهم ونطلب فيهم. واش نقول لك وليدي، وراه انت اللي درتيها بيدك، ما دارك حتى واحد ما ضربك على يدك، انت اللي جمعتيهم وانت اللي درتي ديك الحالة. كما راه كل مرة نقولها ونعاودها، كنت خليتي بنت خالتك كون كاع ما تبقى في هذا المشكل كامل. انا الوالدة بغيتها شي نهار تجي في صفي وتحامي مني وتقولي فيا شي هضره زوينة. سبحان الله العظيم، انا هذوك ما بناتك، اما انا وانا لا انا في الزنقة واقيلا. اوليدي هذوك راه بنات الناس، ماشي انت غلطتي انا غلطت فيهم، راه ما جاتش. ويا خلينا هادشي دابا، هادشي حلو ساهل، العيالات بيناتنا راه نفكوها. اللي مهم عندي وانني راه قررت ندير faillite من الخدمة ديالي. مالك ما كاين باس؟ واخا على شي فلوس وفلوس صحيحه، الا ما رديتش السلعة لمواليها راه غيديوني للحبس في اي لحظة. لا اله الا الله محمد رسول الله. لا اله الا الله. ايوا شنو المعمول؟ انا خاصني الفلوس، راه ضروري من الفلوس. وشنو بغيتي ندير لنا وليدي؟ لا عندك شي ارض بيعيها، ولا عندك شي ذهب، ولا عندك شي حاجة، عاوني وقفي معايا. لا اله الا الله محمد رسول الله. حيرتيني وليدي معاك. انت الوالدة غير عاونيني، غير وقف على رجلي. اول وحده هي انتيا وال cadeau من الفوق. اوليدي اش عندي؟ نهار اللي بديتي انت وليدي بعت الوليدة اللي كانت عندي ديال با وبقيت بلاش. دابا ما كاين ما تعاوني والو. واش نقول لك اوليدي، الله يفرج عليك. امين. ما عندي وليدي باش نعاونك. تقتلينا بهاد الدعاء هذا، ولا عندك شي فلوس جبديهم صحيحه. اي ولا ما دعيتش معاك شكون غيدعي معاك؟ راه دعوت لهم راه مستجبه. مستجبة. حالي دابا نمشي نفكر شنو غادي ندير. لا حول ولا قوة الا بالله الحي العظيم. هادشي اللي تقول لي يا وليدي انا سنة نكذب عليك، كاين شي ام تكذب على ولادها. العيالات كيكذبوا في هاد الوقيته، كيشدوا الفلوس يخبيوها ويقولوا ما عنديش. نوض وليدي نوض، انا موالفه نخبي لك الفلوس. نوض وليدي نوض نوض، الله يهديك وتكون معاك، الله يجعل صدر هو يكون معاك. هادشي اللي غنقول لك. قولي لي العيلة على راسك شوية، هضري لي ما كنعرفكش منين انتينا، كبيرة يماك باباك، شنو كضحكي؟ عجبتك هضرتي كلشي كتقول حلوة وزوينه. يخليك بحال دايما ماشي بنوته صغيرة. خلي لك ليا الحبيبة ديالي ضريراتي. شقاش تقولي هاد الكلمة ما تنحملهاش. ويلي اختي راه ولات انا ما كنتش نحملها النهار الاول، ولكن فاش عاشرتكم ولات تعجبني. وانا كنقول لك درتي رقم 1 وال numéro رقم 3 وانا 2. شوفوا حيدوا عليا الضحك وحيدوا عليا الملاغه، دابا وقت المعقول ووقت الجد. شنو غنعملوا شي حاجة اخرى؟ شنو واقع؟ ايوا راه راجلكم راه غيطيح في faillite وخاصنا نوقفوا معاه. ايوا الحمد لله الدعاوي اللي كنا ندعي وصلوا. العدالة الالهية هي هذه. يا ويلي يا البنات، حشومه. حنا بنات الناس وبنات عائلة وبنات لاصل، ووالدينا رباونا على نوقفوا مع راجلنا في الحلوة وفي المرة. بصح هاد الهضرة كاينه، ولكن الراجل اللي كيكون حقاني والله الا ماشي الظالم بحالو اللي كيتعدى على بنات الناس. هو ما عدل لا بيك لا بيا لا بيها. وان الله غفور رحيم، خاصنا حنا نوقفوا معاه، وفي وقت الشدة كيبانوا الحباب، وهو هو وضميره. حنا المهم علاقتنا بالله اللي نقادوها، وعلاقتنا حتى بخالتي ولا دار faillite. اش بغيتو تاكلوا الصقعات؟ وان الله شديد العقاب. ولكن انتينا ضريتي وحق السما الحبيبة، الا ما يبقاش في حالك رافده له الهم وجيتي عندنا وتقنعي فينا باش نوقفوا معاه. وكيف قلتي حنايا بنات الناس نوقفوا مع زماننا. ايوا واش غنقول لكم، اللي درتوها انا معاكم صافي. ايوا هكا المضمون فيكم عيالات راجلي. انا الصراحة هاد السريت اللي عاطيها ليا امي قبل ما تموت الله يرحمها، ولكن دابا جا وقت الحزه فين ندير. حيدي لي كاع عافاك ديك السلسلة حتى هي، ونحيد الطوينكات. راه دنيا دوك الطوينكات راه ذهب، بلا ما ديري زعما فيها ما كايناش هنا. نجيب لك داكشي اللي كاين الفوق وداكشي اللي في ودنك. حنا راه ديا وقت الحزه. ايوا ما بغاتش تتحل، واقيلا قالت لك خليني في عنقي. لا غنحيدها وانا عادي شي ذهيبات في الماريو تما نجمعهم واحد الجوهر، وتتوما اللي عندكم جمعوهم. انا ما عنديش مشكل، انا الذهب ديالي دايرة غير زعما الحزه، نش نعطيوه ليه ونهار يدير لاباس يردوا لينا. ايوا نوضوا يا البنات نطلعوا، واللي عندنا شي حاجة تجيبها ليا نديرها في البواطه. اوه هادشي كله كانوا جامعينو، الذهب، الجوهر، النقرة الحرة. ايوا لا تقولش زماننا حنا ما واقفينش معاك. وشني يا صحاب لك هادشي درناه لدويره الزمان وانتينا الاول بيهم. عرفتي صراحة شكرا بزاف وبزاف وبزاف. شتي نتوما هما العيالات الحرات الحقيقيات، وانتوما اللي عول عليكم الواحد بهذا الذهب. ان شاء الله غندير واحد المحل جديد وكبير ونكبرت السلعة، وندير حتى المرة الرابعة ان شاء الله. كيفاش؟ والعيالات الحرات هما اللي كينهزوا الراجل باش يجيب المراة. على انا ابقى ديما نجيبها من جيبي. ايوا نواه. والله نعلي ما يحشم. ماشي بقيتي انت غير بو جلابه وبو صنداله، انت راه بو زعتوره. حيدي علي سكتي عليا، انا الشمالية هي اللي كتفهمني وكنفهمها. ياك كامل صحيح. بهذا الخير ان شاء الله غادي ندير المرة الرابعة ونتهلا فيكم حتى نتوما. شني يا ابو العيالات؟ شي بهذا الخير غندير عليك كتكسو وغنفورو انا وضريتي، ولا ما حشمتيش غنصفيها لك دابا ونمشي على كان الحبس. شي الذهب هذا مبقاش ديالكم، مبقاش محسوب عليكم، حيت ولا ديالي ملكي ونتحكم بيه كيما بغيت انايا. وانا ما كنضحكش، راكم عارفين الكلمة ديالي راه هي هذيك. هاد الذهب هذا قبلتو ولا ما قبلتوش غنجيب بيه المرة الرابعة. وعلاش درتي هادشي كامل؟ ما حشمتيش؟ شفت الملعوق بغى يتزوج الرابعة. راه قال لك واحد المثال، انا الهم وندادي، هو جالس يقلع فوتادي.